السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى حبيب قلبك يطيب. الديك الرومي، رانا في موسم تاع راس السنة، وهذا الوقت الوحيد اللي يكون عندنا الديك الرومي حلال، خاص البلاد هذه ماشي مشهور بزاف. نروحوا نقطعوا مع بعضنا ديك رومي dindon. يلا. 1, 2, 3. هاي اللي ال dindon تاعنا، نبداوها نديروها غير في les joints، نروحو ب les joints بشوية كما حبها مولاها. هذا تبداوها غير في les joints، شوية شحمانة زيادة نقوها جلدة. إيه، تهمل هنا تدخل في الحوض، تبديلو هكا. العظم تاع التركي شوية يابس، ماشي كيما تاع الدجاج. لازم كان عندك موس مليح، وساعات كي تقطعو بالك يجرحك، وساعات يجرحك أكثر من الموس. لا، في المفاصل هكا كاين من داك. ايش حنا هادي هنا تاع النص؟ لا لا، وصلوا لهادي. الناس تاع مشاق وقت تاع يدك وتروح المفصل تاني. هذا تحتاج له jointed في les joints، لازم في les articulations. الموس voilà، هنا نستعملو شوية شاقورة وخلاص. هذه للطياب كوشة. voilà، درناها له في les joints. هذا هو التقطاع تاع les joints. فاصل ونعود. سلام.